السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة English With AYoub. In today's lesson, I'm going to teach you a very basic and important terms. So we're going today to talk about future perfect. So اليوم غادي نحاولوا نهضروا على future perfect. So كيف ما كنعاود بزاف الناس كيوقع عندها خلط ما بين الأزمنة، وهذا راجع لواحد السبب اللي أنا ديما كنعاود نهضر عليه. من بغي نتعلم شي زمن كيف ما بغى يكون، اول حاجه خصني نعرفها هو امتى كنستعمل هذاك الزمن. علاش؟ لا غيزون الاولى حيت ملي نعرف انا امتى غنستعمل واحد لو طون، مثلا فور اكزامبل فيوتشر بيرفكت، ملي غنعرفوا انا امتى غادي نستعملو، اول حاجه غادي نعرف امتى نحطو في الامتحان سيرتو في لي زيكزام، حيت ملي تيقولوا لكم صرفوا لي هاد لي فيرب هادو لي ما بين القوسين ما كيعطيكمش لو طون. الو انا خصني ديجا نكون عارف امتى كيتستعمل هاد لو طون باش نسهل عليا الاستخدام ديالو. Okay, so in today's lesson I'm going to teach you future perfect. الفيوتشر بيرفكت هو كاين في البروغرام ديال الناس ديال الباك. So هاد لا سيري بالنسبه للناس البريباراسيون ديال الباك غادي نحاول نشرحها بطريقه سهله بلي زيماج وبلي زيكزيرسيس ولي زيكزيرسيس اللي ديجا كانوا في امتحانات قديمه في الباك. اوكي سو على بركه الله. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا انا حاولت نعطيكم دي زيماج، حاولت نعطيكم واحد تصاور باش نحاول نشرح لكم وتفهموا امتى كنستعمل future perfect. شو عندنا هنايا the future perfect هو التحدث عن اجراء سيتم اكماله من الان الى نقطة ما في المستقبل. هذه انا نتاكد انكم ما فهمتوهاش وما عطاتكمش واحد الصورة كلير على future perfect، ولكن غادي نشرح لكم. الو الفيوتشر بيرفكت كنستعملوه، ردوا معايا البال، ملي كنكون باغي نهضر على شي حاجه اللي انا عارفها غادي توقع في المستقبل. حنايا فوالا حنا تنقولوا ان شاء الله، ولكن هاد لو طون فاش كنبغي نعبر على شي حاجه اللي غادي توقع من هنا للقدام. فور اكزامبل مثلا المثال عندنا هنايا I work hard now by 2023 I will have graduated. Okay? So I work hard now. يا أنا أعمل بجد الآن، يعني أنا يعني كنخدم بزاف entre parenthèses كنضرب تمارين باش من بعد I will have graduated، يعني باش نتخرج في أفق ديال 2020. اوكي سو أنا كنخدم دابا باش واحد لا غيزون، واحد السبب، باش في الفيتور يعني في المستقبل غادي نتخرج 2020 ان شاء الله. اوكي امتى كنستعمل future perfect؟ ملي كنبغي نهضر على شي حاجه اللي متوقعه في الفيتور. اوكي والحاجه اللي كتميز ليا الفيوتشر بيرفكت على الفيوتشر سيمبل ولا سيمبل فيوتشر هو هاد العباره باي. عقلوا عليها، فيما تلقى باي نستعمل future perfect، فيما نلقى باي نستعمل future perfect. let's go. عندنا واحد examples هنايا. by 2030 the city's population will have doubled. قال لك في أفق عام 2030 سيتضاعف عدد سكان المدينة. الوغ هو راه كيهضر دابا، يعني قال لك في أفق، هاي كيما تشوفوا معايا باي شفتوها. الوغ في أفق 2030 the city يعني المدينة سيتضاعف سكانها. اوكي يعني حدث اللي طرالي غيطرالي في الفيتور. فوالا هو هذا الحدث اللي غيطرالي في الفيتور. نشوف واحد المثال آخر. by 10 o'clock my brother will have finished the homeworks. بحلول الساعة 10 يعني في أفق الساعة 10 ولا مع 10. حنا دابا كنهضر مثلا فور اكزامبل في الصباح، ناض في الصباح قال لنا هذه الجمله، قال لنا ان مع 10 ديال الليل مثلا سيكون اخي قد انهى واجباته المدرسيه، غادي يكون سالا الواجبات ديالو، يعني هو مع شفاق مع 10 الصباح وعطاني واحد لاكسيون، عطاني واحد الحدث اللي غادي يوقع واللي متوقع منه غادي يوقع مع 10 الليل. فهمنا؟ الو غندوزو للقاعده كيفاش نحصل انايا على
الفيوتشر بيرفكت سهلة. ناخد subject اللي هو sujet وكنزيد عليه will have وكنزيد عليه past participle. تفهمنا؟ نشوفوا هاد الجملة هادي. By 2013 the city's population will have doubled. هذا كامل كينعتبروه حنا sujet. will have هيا will have والverb فين كنديرو في الباست participle. تفهمنا؟ القاعدة هي subject plus will have plus past participle. Let's go. هنايا حاولت نعطيكم واحد المثال باش غتفهموا. دابا بهذا المثال انا متاكد انكم غادي تفهموا. شوفوا معايا. By 2021 the scientists will have found a cure to coronavirus إن شاء الله. So by 2021 I'm sorry. Okay. So by 2021 sorry, the scientists will have found a cure to coronavirus. So قالوا لنا في أفق عام 2021 سيكون العالم قد وجد علاجا للفيروس. دابا أنا كنهضر مثلا على دابا. حنا شنو تنقولوا دابا؟ شنو بغيت نقول لكم بهذه الجملة؟ وشنو بغا يكون لنا الفيوتشر البيرفكت بهذه الجملة؟ بغا يقول لنا أن في أفق يعني من لهنايا للآخر ديال العام غادي نلقاو الدواء ولا اللقاح ديال كورونا فيروس. هكا فاش كنستعمل وهنا فين كنستعمل الفيوتشر بيرفكت. سو غادي نحاول نشوفوا الافيرماتيف يعني لا فورم. في لونجلي كاين ثلاثه ديال لي فورم، كاين افيرماتيف نيجاتيف اند انتروغاتيف. affirmative subject will have plus participle كما درنا هنايا subject will have plus past participle. negative كنديرو not subject plus will not have plus past participle. وبالانتروغاتيف تنديرو will have plus subject plus past participle. هادو قواعد و rules اللي خصكم تعقلوا عليهم الا كطلبوا منا اننا نعطوهم ليهم في النيجاتيف ولا الانتروغاتيف. اوكي ليتس جو. وغالبا كتعطى في افيرماتيف تنقول غالبا. ليتس جو. هنا درت لكم واحد اكسرسايز. انا شنو مطالب مني؟ انني نصرف هاد الفيربس في الباست في الفيوتشر بيرفكت. علاش غادي نستعملهم في الفيوتشر بيرفكت؟ حيت كلهم فيهم باي. شوفوا معايا باي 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 باي. الوغ باي راه ماشي ديما غتلقاها في الاول، تقدر تلقاها حتى في الاخر. اوكي سو تحاولوا تجاوبوا على هاد الاكسرسايز. وقفوا الفيديو حاولوا تجاوبوا عليه كيف ما قلنا. نتبع القاعده اللي قلنا subject plus will have plus past participle of the verb. هذا هو الفيرب اللي خصني نهضر عليه. مثلا for example number 1 خصني نهضر على هذا الفيرب. number 2 نهضر على هذا الفيرب. number 3 نهضر على هذا الفيرب. number 4 نهضر على هذا الفيرب. number 5 نهضر على هذا الفيرب. هنا عندي لا نيغاسيون، ردوا البال لا نيغاسيون. اوكي دابا غندوزو correction التصحيح. By 2030 my brother will have worked in the company for 9 years. شو معايا will have الفيرب نردو في past participle. will have past participle. will have past participle. will have past participle. هنا عندي not will not have past participle. اوكي سو كنتمنى تكون خديتوا واحد ليدي على الفيوتشر بيرفكت. يعني انا مطالب اني نعقل على امتى نستعملو. كنستعملو ملي كتبان لي هاد باي. اوكي هكا باش نفرق ما بينه وما بين فيوتشر سيمبل. وكنستعملو ملي كنكون كنهضر على شي حاجه اللي غادي توقع ليا اللي متوقعه انها توقع في الفيوتشر. عقلوا على هاد الجمله. اوكي ليتس موف. غتكون واحد الاكسرسايز هذا كان تخدا في امتحان ونحاول ناخذ منه الجمل ونخدموهم اونصون. شنو عندنا في السؤال؟ put the verbs between brackets in the future perfect. راه قالوا نديرهم هنا في الفيوتشر بيرفكت. واخ شوفوا معايا نمبر 1 بروف فهمي عندنا finish his studies by the end of 2020 ان شاء الله اتمنى. so بروف فهمي عندنا finish. شنو خاصني ندير؟ very good future perfect. عندي هنا not right. عندي negative form عندهم مع not. وعندي الاخرى الثالثه interrogative form.
اوكي. الو هنايا في هذا المثال حاولت نجمع لكم لي فورم اللي عندنا بثلاثه: الافيرماتيف، نيجاتيف، انتروغاتيف. اوكي. تقدروا ترجعوا اللي كنا خدمناهم هما هنايا يعاونوكم داك الرولز، ها هما شفتوهم: affirmative negative and interrogative، وتحاولوا تخدموا لي هاد الاكسرسايز وغادي نصحوه مجموعي. اوكي. سو حاولوا تجاوبوا عليه. correction: put the verbs between brackets in the future perfect. So Prof Fahmi will have finished his studies by the end of 2020. شو معايا؟ will have finished. number 2 عندنا لا نيغاسيون، ديما نوت كنحطها ما بين will وما بين have. she will not have written the article by the following month. ديما عندي by ديما عندي. will you have stopped your work by the next week. هنا عندي question mark. سو كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. حاولوا جوست تراجعوه وتعقلوا على الرولز والامثله اللي درنا، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. take care of yourself and goodbye.